مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ ورجعنا بفيديو جديد. اليوم الفيديو مثل ما شفتوا رجعتنا على سوريا. اليوم مسافرين على سوريا. ايه والله ترجعي على سوريا؟ والله سوريا بالقلب وبالدم، ما بنقدر نتركها. يعني انشقت حالها 3-4 شهور، ما بنقدر بدون سوريا يا جماعة. هونيك عن جد بتنرد لنا الروح. على كل حال نحن هلا متوجهين مثل العادة على لبنان. نحن بشهر 7 هلا متوجهين على لبنان. طيارتنا للأسف يعني بالليل، فرح نوصل متأخر على لبنان، وبعدين رح نستنى، يعني بعدين رح نروح بالسيارة على سوريا. فيعني رح تكون كالعادة شوي سفرة عذاب، ولكن إن شاء الله رح نوصل. كتير متحمسين، كتير مبسوطين. ما بعرف ليش كل مرة بسافر فيها على سوريا كأنه أول مرة. عن جد بنبسط من قلبي كأنه أول مرة. أنت بتنبسط؟ أنا كثير بنبسط على سوريا. أصلا أول ما بدخل على الحدود خلص بنسى كل التعب. فترقبوا الفيديو الأخير لحتى تشوفوا شو راح يصير معنا. I just wanna get you off my grid sometimes, on my grid sometimes. All my friends are saying that I waste my time, that I waste my time. I don't wanna tell you, don't know if you care. Repeating my mind, rolling around, stuck in your bed. Burning temptation, I just cannot hide it. Late at night when I'm all alone. وأخيرا وصلنا على الشام. للأمانة ما حكذب عليكم، أول ما وصلنا اليوم الصبح كنت كتير كتير تعبانة، ففتت فورا نمت. بعدين فقت كانت حماتي عاملت لنا طبخات طيبين. وهلأ هيك يعني صار الوقت المناسب لحتى نطلع برا البيت، لأنه الصبح يا جماعة شوب شوب شوب، شو بدي أخبركم، كتير كتير شوب عن جد، ما بينطلع الصبح. فيعني هيك على 5-6 بصير الوقت خرج الطلعة. فهلأ طالعين رايحين مشوار، بدنا نشتري كم شغلة، وأهم شي أهم شي أسامة تاخذني تطعميني سندويشة شاورما. عيونك. بتعرفوا اللي بيوصل على سوريا لازم سندويشة شاورما، أهلا وسهلا، مو قهوة قهوة، أهلا وسهلا، شاورما أهلا والله وسهلا. بتصيح يا حبيبتي إذا كانت شاورما. ما دخلني شوب نار، ما بعرف، بدي سندويشة شاورما. هو بالبداية الواحد بيكون كتير متحمس، متحمس. بياكل سندويشة شاورما كتير مع توم. ايه مع توم، بعدين خلاص بيقول الشكوى لا الله ما بقى فيني. بعدين يمكن نروح على مول داماسكينو بكفر سوسة. نحن هلأ وصلنا على المول، رايحين هلأ على مثل هيك سوبر ماركت نشتري كم شغلة. شوفوا المول شو حلو يا جماعة، وعلى فكرة مكيف وكتير كتير، يعني بتنسوا الشوب بهذا المكان. ليكو يا جماعة، هذا هو اسم السوبر ماركت، اسمه جراند مارت. ليكو هون قسم الشيبسات، في عندهم شيبس بنكهة السوشي. ها ها ها. وهي أكتر 3 ب1 أنا بحبها، هاي كتير كتير طيبة. أنا جربت هاي بس هاي طلعت أظرف بكتير. شوفوا عندهم المولات كتير غير عنا، في عندهم كعك وهيك. أنا كتير بحب فوت هيك وشوف شو عندهم شو نحن ما عنا. شو لقيت أسامة؟ أسمر سكري. هون قسمي المفضل الأندومي، عندهم كل أنواع الأندومي يلي نحنا بألمانيا ما عنا إياها. في عندهم أندومي بالليمون كتير طيبة. معقول هاي؟ ايه بنكهة الخضار والليمون، ما عنا من نحنا عنا بس نكهة الخضار. شوفوا هذا الباربيكان، هذا بيرة بدون الكحول، كتير كتير طيب. فرح شوف شو رح جيب، عندهم كتير نكهات. جربت آخر مرة التفاح كانت ظريفة. شوفوا حتى عندهم موجو موجو. وعندهم هذا المشروب ال candy. عن جد صار بسوريا كل شي موجود. شوفوا عندهم هذا الخبز اللي هيك مثل مقرمش، نكهة الزعتر بالروزمارين. نيالن نيالن. حطيتكم بسلة المشتريات لأنه للأمانة ما عم بقدر أمسك الموبايل وأمسك سلة المشتريات. فتعال نشوف شو رح نجيب. فواكه كيف هيك بيعملوها بشكل كتير حلو. وكلمتين حلوة يا بلدي. نحن اليوم بمطعم اسمه نسمة الشام. كتير كتير حلوة القعدة، هو على طريق المطار جاي. كتير كتير حلوة القعدة، هيك فيه نسمة باردة وشجر أخضر وهيك مثل الشلال. كتير كتير حلو. رح صور لكم شوي مشان إذا جيتوا على الشام تيجوا لعندهم. يلا عادي. ليكو نسمة الشام على طريق المطار. شوفوا نحن هلا ببيت بيت حماية ببلودان. شوفوا شو حلوة الإطلالة الغروب ببلودان. نحنا بيت حماية بيتهم عند مغارة موسى. ليكو هون مغارة موسى ونحن هون بيت حماية. شوفوا هالإطلالة، شوفوا الغروب شو حلو. شو عجبوك؟ طيبين؟ يا جماعة، تفاح بلودان ما في أطيب منه. عن جد ما في أطيب منه guys. هلا حوشناهم من الشجر وعم ناكل. شوفوا تفاح بلودان. هلا للأسف عتمة، بس كل الشجر تفاح. بدك نحوش كمان ولا حاجة؟ Wow.